هلو everyone، اليوم نعمل ميل بس ببطاطا. رح نعمل بوتيتو ناجتس فرنش فرايز وصوص كتير طيبين وكتير بتوفروا، وعفوقها في 3/4 مش عامل لي سبسكرايب، فاذا عم تحبوا هالريسبيز ما تنسوا تعملوا سبسكرايب وفعل الجرس لحتى يوصلكم كل شيء جديد ننزله. وهلا خلينا نبلش. اول شي بدي فرجيكم اهين طريقه لتعملوا البريد كرامز. مش ضروري تعوزوا لا باندومي ولا كعك، بس بدكم رغيف خبز وحطوه على الساب، بس انا قصيته بالنص لانه ما بيسع كله على الساب. وهلا منسكر الساب ومنحط قوتها على الاخر لحتى يتحمص الخبز، وليكوا كيف تحمص هيك لازم يكون. وهلا منحطهم على جنب ومنعمل نفس الطريقه لتاني قسم من الخبز. وهلا منكسرهم ومنحطهم بمكسر، ومنسكر الطبقه ومنخلطهم لحتى يصيروا فتافيت صغار، ما ضروري يكونوا كتير صغار بس مهم يكونوا مثل البريد كرامز. وهلا منحطهم ببول، وليكوا كيف صاروا فتافيت صغار هيك لازم يكونوا. وهلا منحطهم على جنب ومنحط بغير بول بيضة ورشة ملح، ومنخلطهم كتير منيح بالشوكة ومنحطهم على جنب. وهلا منجيب 2 بطاطا متوسطين او 500 جرام بطاطا ومنغسلهم كتير منيح. وهلا منقشرهم كتير منيح. وهلا منغسلهم ومنشفهم كتير منيح، ومنقصهم بالنص بس بالطول مثل ما شايفين. بيرجع منقصهم سوس بالنص، بيرجع منقصهم لكيوبز متوسطين مثل ما شايفين. ومنعمل نفس الشي لكمية البطاطا الباقية. وهلأ مناخدن ومنكبن بالطنجرة ومنزيد عليهم مي لحتى يغطوا البطاطا كتير منيح. وهلأ مننقلن على الغاز ومنسلقن على نار خفيفة لحتى يصيروا طرايا، وشكون بالشوكة كل شوي لحتى تشوفوا إذا طرايا. وبس يصيروا طرايا مثل ما شايفين شيلوهن عن النار وصفون من المي، صفون كتير منيح. وهلأ منحطن ببول ومنمعرصن بالشوكة كتير منيح، ما لازم يبقى ولا قطعة كبيرة من البطاطا. وهلأ منزيد عليهم رشتين ملح، ملعقة صغيرة بابريكا، ورشة بهار أسود. وهلأ منخلطن كتير منيح بالسباتول، وبيرجع منزيد عليهم ملعقتين كبار نشا، ومنخلطن كتير منيح بالسباتول لحتى يبطل مبين النشا. وهلأ منعجنها بإيدينا لحتى تتكون عجينة متماسكة. وهلأ منكورها ونحطها على الطاولة ومنقصها ل5 قطع، ما ضروري يكونوا كتير متساويين. ومنلف كل قطعة مثل ما شايفين، بس ما لازم يكونوا لا تخان ولا رفيع، لازم يكونوا متوسطين. ومنحطها على جنب ومنعمل نفس الشي للقطع الباقية. وهلأ منكبسهم بالشوكة مثل ما شايفين. ومنقص الناجتس حسب علامة الشوكة. وهلأ مناخد وحدة ناجتس ومنغطسها بخلطة البيض اللي حضرناها ومنقلبها بالشوكة لحتى تتغطس من كل الميلات. وهلأ منشيلها ومنحطها بالبريد كرامز ومنقلب الناجتس بإيدينا لحتى يلزقوا البريد كرامز من كل الميلات. وهلأ منحطها على بليت ومنعمل نفس الشي للناجتس الباقيين. وهلأ تنعمل الفرنش فرايز منجيب 2 بطاطا متوسطين ومنغسلهم كتير منيح ومنشفهم ومنقصهم على ميلة وحدة بالطول ومنكب هالشقفة اللي قصيناها. وهلأ منلقي البطاطا على ميلة اللي قصيناها ومنقصها بالطول لشرحات. وهلأ منقسم الكمية بالنص تقريبا ومنقصهم بنفس الطريقة، هيك لازم يصيروا. وهلأ منحطهم ببول ومنعمل نفس الطريقة للبطاطا التانية ومنحطهم على جنب. وهلأ منجيب مقلاية ومنعبيها زيت فايش مش غميق ومنحطهم على نار متوسطة ومنترك الزيت لحتى يحمى. وفيكن تحطوا قطعة بريد كرامب بالزيت لحتى تتأكدوا إذا حمى. وهلأ منحط تقريبا نص كمية البوتيتو ناجتس بالزيت ومنتركن ينقلوا لمدة دقيقة أو دقيقتين بالزيت أو لحديت ما يحمروا من أول ميلة. وهلأ منقلبن ومنقليهم لمدة دقيقة أو دقيقة ونص أو لحديت ما يحمروا من تاني ميلة. وهلأ منشيلن من الزيت ومنحطن على واير راك تحت بيكنج شيت ومنعمل نفس الشي للكمية الباقية من البوتيتو ناجتس.
وهلا تنعمل الفرنش فرايز بنجيب طنجة وبنحط فيها زيت غميق وبنتركه لحتى يحمى على نار متوسطة، وبنحط البطاطا اللي قصيناهم من قبل وبنقليهم لحديت ما يحمروا ويستووا من جوا. وهلا بنشيلهم وبنصفيهم كتير منيح من الزيت. وهلا اول ما نشيلهم من الزيت بنرشهم برشة ملح كبيرة وبنخلطهم كتير منيح لحتى يتوزع الملح بالتساوي وبنحطهم على جنب. وهلا تنعمل الصوص بنحط ببول ملعقتين كبار مايونيز، ملعقتين صغار باربيكيو صوص، وملعقة صغيرة كاتشب، وبنخلطهم كتير منيح وبنمسح البول بسباتول كتير منيح وبنمسح الميلات بكلينكس وبنحطهم على جنب. وهلا بنجيب صحن وبنحط فيه البوتيتو ناجتس، الفرنش فرايز والصوص. وهيك بتكونوا عملتوا ميل بس ببطاطا وبتكونوا كتير وفرتوا وكتير طيب. بنصحكن جربوه وخصوص الولاد رح يحبوه كتير. وصحتين. كتير طيب، بنصحكن جربوه. خلينا ندوق البوتيتو ناجتس. بيعرقشوا من برا وطرايا من جوا. بنصحكن جربوهم. هلا خلينا ندوق البطاطا. كتير طيبين وخصوصا مع هيدي الصوص. إذا حبيتوا هالريسبي ما تنسوا لايك وسبسكرايب وفعلوا الجرس ونشوفكم المرة الجاية. باي.